العمل عربي. اقسم بالله. اسمعوا. شوفوا مارسيل يمدوا في الجيب بلاش. بلاش. راني راح نجيب قاعة يجي واحدة كانت معنا، هاي هو يصور فيها ونروح نشوفوا طريقتنا. C'est la publicité ça. Canette. Gratuit. C'est la publicité pour Lipton. Vive Marseille. Gratuit, vive Marseille. Merci. Merci, au revoir. شوف عينيكم. ها يا خويا، ها هو ليبتون ببلاش. Voilà. Vive le gratuit. Vive Marseille. Vive Marseille و vive l'Europe. وتحيا الجزائر صح. تسمى بلادي ما نساوهاش. اما الباقي دوس المدفع وتبع. J'ai original. Regarde, regarde monsieur. شوف يما شوف. جيب بلاش بوكما بوكما. بوبية بوبية يتفرقها. وديجي اللي تسير لك بوبية. انت قاعد في البحر، قاعد تحوس، قاعد مسولاجي، يجيبوا لك يجي بلاش ويمدوه للناس اللي قاعد يحوسوا les touristes. ها سما ال touristes. لا مش نضحك. هاك تعرف ها ليبتون بارد. الله الله صحتنا صحتنا. هذه دير بحث 30,000 في البلاد. طق وماشي شرابه تحطوا شرابه هاو ليبتون. هما قاعدين غير نتقابروا في قاعد. والله bien مارسيل، والله ملاح. يا سلام سلام. انت اللي قاعد تشوف فيا انت، وين تشوف قلبك يا صاحبي. 5 يا ولدي ريح تما ريح. هذا ديري كيما هكا ما يحبش. اقعد اقعد. وزيد عليا برك يتقص فيك. قلبك ربي كيفو. في الجزائر واش يعطيونا حوايج كيما هكا تفكرني برك، فكرني كش ما يعطونا لقطة. غير convocation تاع سونترال والحبس. واه تاع العسكر. تاع العسكر. العسكر. Imagine شفت كعودوا الدراري داخلين مساكن يقراو. تجيهم هذيك باش يمدوا لهم les sacs à dos les affaires ويديهمش الزواوله، normalement يديهم الزواوله. يديهم الملياردير اللي عندهم les villas هذوك اللي يروحوا يديو les sacs à dos و les affaires الكرنيات واحد لولادهم والزوالي ما يديهاش مسكين. Normalement يدي 300 نسيت حتى صورت هنا. المهم بلا ما دينا قلت لك 300 اورو. بزاف. تحية l'euro ديما l'euro ديما l'euro. ويداها واحد فقير مسكين يزيد على حاله باش يزيد يشري les affaires لولادو باش يدخل يقرا. يداها واحد marchandise يطمع في واحد marchandise يطمع في 300,000. المهم عنده les magasins، ال magasin واحد يدخل في النهار 20 مليون عروسات، 30 مليون، 50 مليون، 100 مليون عروسات. وما يديش مسكين الزوال يخدم في الحطاب ولا يخدم في لاركومبيطا ولا في جنينة. نهار يا ربي يصور 20,000 ما كانش منها زيرو والله. تقولوا صح نحب بلادي صح. نقول لك بلادنا مليحة. بس تحيا فرنسا. فرنسا ملاحة. اوروبا كاملة ملاحة. اوروبا كاملة ملاحة. لا هي تريجان. يا لا الالمان، لا بابا الالمان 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 c'est magnifique. ياسر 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 ياسر. يقول لهم bye bye، هيا يسلموا عليهم. هو impossible تعيشها في الارض، عيب والله عيب. عليكم عندك procès من بعد Strafe كيما يقولوا les Allemands، عندك Strafe واحد 60 اورو.